سو حبابي غادي نبدا معكم فيديو جديد على لي فيغور دو ستيل. واول حاجه غنبداو باول تيب هو لي فيغور دانالوجي. غنشوفو اول تيب هي لا كومباريزون. غادي ناخدو واحد اكزامبل: اسمين ايبيل كوم اون روز. شنو كتعني؟ قالك اسمين هو واحد لو نو ديال واحد البنت، قالك ايبيل كوم اون روز يعني جميلة كالوردة. لوتيل دو كومباريزون هنا هو كوم. غادي نشوفو واحد ليكزامبل اخر، قالك احمد اي كوم ان ليون. كنشبهو احمد يعني بالاسد، يعني كنقارنو احمد بالاسد. واسمين بلا غوص. غنشوفو واحد المثال الثالث، هذا بلي كومبليكي شويه، ردوا البال معايا. قالك لو تران اي بلو رابيد كو لا فواتور. شنو كيعني؟ قالك القطار سريع من السياره. هذا كومباراتيف دو سوبيريوريتي. ومثال الرابع قالك لي زونفون سون موان فور que les adultes comparatif d'infériorité. نشوفو اخر اكزامبل بالنسبه للكومباريزون. قالك ما مير travaille aussi bien que mon père. comparatif d'égalité يعني ديال التساوي. نشوفو النوع الثاني هو لا ميتافور. قالك comparaison sans outil de comparaison يعني هي واحد النوع من المقارنه واني ما كنستعملوش ديك الاداه ديال المقارنه، كيعني التشبيه. قالك اسمين est une rose، احمد est un lion، il est un ange يعني هو ملاك. قالك لا بيرسونيفيكاسيون. غناخدو واحد الاكزامبل. قالك لي جاردان دورمي اونكور يعني كنعطيو واحد الصفه لواحد الحاجه، يعني هذيك الصفه كتكون مقارنه، كتكون عندها علاقه بالانسان. بحال مثلا قالك لي جاردان دورمي اونكور، لو سوليي سوري، لو سوار بلور. لا ليغوري هي قالك شنو كتعني؟ قالك ترانسفورمي اون ايدي انتوشابل اون كيلكو شوز توشابل. وغادي نحاولوا نديروا واحد التحويل ديال واحد الفكره انتوشابل اللي ميمكنناش نقيسوها لشي حاجه اللي يمكننا نقيسوها ملموسه، يعني بحال مثلا لا ليبرتي الحريه، ولا جوستيس هي العداله. قالت لي فيغور داتونياسيون. غنشوفوا اول نوع هو لا ليلوت. شنو كاين؟ هو قالك يعني ان تقول الكثير وتقصد الكثير. اكزامبل غنشوفوا قالك il n'est pas long il est rapide. هذا يعني تليفون. قالك il n'est pas long يعني هو ماشي ثقيل مي سريع في الخدمه ديالو. قالك il n'est pas moche il est beau، هو ماشي خايب ولكن زوين، يعني نقدو نعوضو ديك il n'est pas moche ب il est beau، و il n'est pas long ب il est rapide. نشوف واحد ليكزامبل اخر. قالك عندما يسألك احد كيف حالك تجاوب لا بأس، والمقصود انك بحالة جيدة. هذا بالنسبة لو بروميير تيب بالنسبة لي فيغور داتونياسيون. نشوفو كمالة. قالك لوفيميزم شنو كيعني؟ هو التخفيف. غناخدو واحد ليكزامبل. قالك مات والد زميلك وهو لا يعلم وتكلفت بنقل الخبر له. هل تقول له مات ابوك هكذا مباشرة؟ ميمكنش تقول له هكا طبعا لا. قالك لي تخفيف واقع الموت عليه نستعملو لوفيميزم ونقول له مثلا لقد ودعنا والدك، او لقد اخذه الله عز وجل. نشوفو قالك دابا لي فيغور دانسيستونس. نشوفو اول تيب ليبربول. قالك افيك ان كو الى توي 60 بيرسون. قالك بضربه واحده قتل 60 شخص. هذه مبالغه. قالك جو مور دو فام، بحال مثلا ملي كتقول الام ديالك جو مور دو فام هي ميتو جوعا، يعني كتبالغ في داك الطلب ديالك. هاي انا كتبت لكم هنا ليبربول هي المبالغه المفرطه. بالنسبه لانافور هي التكرار. il marche il rit il pense. شنو كتعني؟ قالك كنلقاو نفس لو برونون بيرسونيل في الاول الجمله، يعني كيتكرر 3 البلايص، في الاول وفي الثاني وفي الثالث. ديما كيكون هو في الاول الجمله، ما كيكونش في الوسط وما كيكونش في التالي، ديما كنلقاو بيناتهم فيرغول. لا ريبيتيسيون هي شي حاجه كتعاود، ولكن الفرق ما بين لانافو ولا ريبيتيسيون هذيك كتكون في الاول الجمله، ولا ريبيتيسيون كتكون في التالي الجمله. ناخذ اكزامبل. لا تير ايتي غريز لو بلي ايتي غري لو سيل ايتي غري. راه الا شفتوا الفرق بيناتهم، الاولى كتكون في لو ديبي د لا فراز، ولا ريبيتيسيون كتكون
في la fin de la phrase. La gradation قالك je me meurs, je suis mort, je suis enterré. قالك هاد لا gradation شنو كتعني؟ قالك تعرف الكلمات تطورا تصاعديا. قالك لي فيغور دوبوزيسيون لونتيتيز. ناخذ واحد ليكزامبل. قالك autrefois j'étais libre, maintenant je suis captif. اش كتعني؟ قالك شحال هادي كنت حر، دابا كابتيف. هي هاد لونتيتيز كتعني الكلمه والضد ديالها. ليبر الضد ديالها هو كابتيف. لونتيفراز قالك formulation orale ou écrite qui exprime le contraire de ce que l'on pense. يعني قالك فورميلاسيون هو واحد الجواب اورال، يعني كتقولو شفوي ولا كتابي، وكيشرح لنا كيعطينا لو كونترير ديال داكشي اللي كنفكروا فيه حنا. مثلا قالك بعد معدل في 2 في الرياضيات، الاب ديالك كيقول لك 2 في الرياضيات، تبارك الله في عبقرية والدي. شنو كيعني هنايا؟ السخريه، هي ليغوني. نشوفوا ليكزامبل الثاني. قالك جادور لا نوفيل كوب دو شوفو، جو لا تروف اوريبل. شنو كيعني؟ قالك انا عجباتني لا كوب دو شوفو الحسنه اللي درتي، ولكن جاتني مفزعه ولا غريبه نوعا ما. لوكسيمور هي كلمتان مضادتان. قالك اون اوبسكوريتي اكليرونت ولا ان كري سيلونسيو. راه باين الكلمه والضد ديالها. دابا غادي نمشيو لي فيغور دو رومبلاسمون. غادي نشوفو لا ميتونيمي. ناخدو لو بروميير اكزامبل. قالك جي بو ان فير، شربت كأسا منعشا. اقصد اني شربت محتوى الكأس شاي او لبن. يعني راه باين ليكزامبل الشرح ديالو. غناخدو لو دوزيام اكزامبل باري دور. هنا كنقصدو في هذا المثال سكان باريس وليس المدينة اللي هي نائمة. لا سينيكدوت كتعني ناخدو اكزامبل جي دوموندي سا مان، طلبت يدها للزواج. يعني في هذا الاكزامبل شنو كنقصدو؟ انت تقصد الفتاة كلها وليس يدها. يعني هاد في هاد لا سينيكدوت يعني كنقصدو شي حاجة اللي غادي تاخدها كاملة، ماشي غير جزء منها. بالنسبة للبيريفراز اخر تيب، nous avons visité la ville rouge. هذيك لا فيل روج كتكسبريمي لنا شي حاجه، هي مراكش. يعني نقدو نعوضو لا فيل روج مراكش، وغادي تجينا nous avons visité مراكش، يعني يكون عندها نفس المعنى. بالنسبه لو دوزيام اكزامبل لا فيل لوميير هي باري، يعني نقدو نعوضو ديك لوميير بلا فيل باري، كيكون عندهم نفس لو كونتكست في الجمله. وهكذا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، وتكونوا استفدتوا معنا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.